مساكم الله بالخير. طبعا اخواني تمرضوا وصار لي وين ما شايفهم. ما بصفي بس دولار. شنو ال style عمي؟ اليوم. شنو ال style هذا؟ هذا ال style مفول هذا عليك. وهاي هاي شنو؟ هاي مال شنو عمي؟ مشتاق لكم اخواني، صار ما شايف. بعد روحي، بعد روحي، فجر جبتهم هنا، أنا قلت لهم تاكلون. يا بعد روحي، هلا بالشباب. شلونك؟ اخوي. وين رشيق اليوم سامي؟ بعد- متواجد يا بعد حبيبي. روحي. الله يعزك. هاي تقابل سناب. بعد روحي شباب، الله يحفظكم. يلا حاولوا حاولوا حاولوا. كريم، شفتم شلون تحرقنون على مكاننا؟ عم احنا متونسين. ولا قاضينها طلايب، مخلصينها طلايب. والله والله حلو ما شاء الله. هاي شو اسمه المكان اللي كنا بيه؟ هذا والله شو يسموها هي هاي فوق؟ شو اسمه؟ هاي المكان شنو هاي اللي لابسه؟ خطوة بالخليج. ولا طيب كريم، خلي بس طيب كريم، ولا طيب كريم ما شعري ساقط. اوه ابو شاهين. حلوة حلوة عليك، حلوة والله. بالعافية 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 شباب، بالعافية بالعافية. انا خالد. كريم، كلته كريم دجاج سفر الدجاج. انا بالزاير. عندك صح؟ اسمع عليه. ويلي يابا. يلا فوت. تموع تموع بالحلق. والله طيبون ناصر بس قليل شوية. دينار هو 4000. لا قليل ما عليك. لا لا بالعافية، اليوم احنا عاوز ويانا لا تفكرون بالفلوس. لا تفكرون بالفلوس عمي. بعد مو اكيد. بعد وحده؟ بالحلقة الاخيرة ما عندي بس دولار، انا شايف هاي الحلقة. دفعت الزين نفسك بالرياض وحق على المدينة هسه ما مصرف، ارد افضحه وام البنين هسه ما مصرف، ام البنين. شوفوا باع علاوي شو يقول على انوار، يقول من جينا صار لنا 15 يوم ام هنا البنين. ما مصر، هذا بالسفر ما يصرف، هذا قرميته هاي هنا، ما ادري شنو نايم هنا. يقول والله صفرة جيت ب 20 وقت رجعت ب 70 وحق.